السؤال، النادي الاهلي اما كتب في بيانه انه الانفلات الاخلاقي وانه ده مثال سيء بنوديه لشباب مصر، هل ما يفعله كهربا بالنسبه لمجلس اداره النادي الاهلي اللي بيترأسه الكابتن محمود الخطيب، هل ده انفلات اخلاقي ولا ايه؟ ولا الغايه تبرر الوسيله؟ قولوا لي يا مجلس اداره الاهلي، ده انفلات اخلاقي ما قاله كهربا صح؟ ايه؟ انفلات اخلاقي ولا انفلات اخلاقي؟ عايز اقول كلمه واحده بس لاتحاد الكره المصري او من يعملوا داخل اتحاد الكره المصري: المناصب والكراسي مش بارضاء حد على حساب حد. البقاء في المناصب والكراسي مرتبطه بالعمل، بالجهد، بالعدل، بارساء النظام، تحقيق العداله ما بين كل الانديه، اعطاء كل ذي حق حقه، الحسم والحزم في القرارات على اي نادي مهما كان، كبير صغير، اهلي زمالك، مش مهم. مهم احط القرار السليم والعقوبه السليمه وما اخافش من حد، واللي مش عاجبه يضرب راسه في الحيط. لكن الموازنات والمواءمات اللي بتحصل طفح الكيل بالجميع وبنظام كرة القدم في مصر، وعدم تحقيق العدالة ما بين كل الفرق انتهت قدامكم، قدام عينكم. شوفوا ميزان الحق، ميزان العدالة عامل ازاي. وهنا بقول لجمهور الزمالك العظيم: افرحوا بفرقتكم، افرحوا ببطولاتكم، ساندوا فرقتكم، ساندوا ادارتكم مهما كان كنتوا مختلفين معاها. مفيش حاجه بتحميكم، مفيش حاجه بتديكم العداله خالص. كل واحد بيظبط العداله على حسب مزاجه وعلى حسب دماغه. مفيش اي لائحه ولا اي ورق ولا اي تصريحات تقول الكلام اللي بيحصل دلوقتي مع كهربا. وللاسف انا اديتكم مثالين واعتذرت الجمهور الاهلي ومسؤولي الاهلي واعلامي الاهلي اما قلت ان كهربا هارب، وجبت لكم كانوا بيعملوا ايه مع الحضري، وكانوا بيقولوا ايه على الحضري، وكانوا بيقولوا مش اي لعيب بقى عقد وبتاع، احنا كده هنبوظ الكره في مصر. ودلوقتي جبت لكم امام عاشور عملوا ايه، ولجنه الاستئناف عملت ايه، واتحاد الكره رد قال ايه، وكله قال لا يمكن يلعب. واتفرجوا على تصريحات وليد العطار وتصريحات المستشار عادل الشرباجي على لسان احمد عبد الباسط الصحفي المقرب من اتحاد الكره المصري، وعلى لسان كابتن احمد شوبير المستشار القانوني لاتحاد الكره المصري بيقول لا يلعب. وليد العطار بيقول لا يلعب، ومع امام عاشور ما يلعبش. هو مين اللي بيتخذ القرارات يا جماعه؟ هم مش نفس الاشخاص؟ هي مش نفس اللوائح؟ هي مش في نفس القوانين؟ ولا كل واحد على المزاج؟ يا جماعه بجد، هو انا اقعد اقرف نفسي ليه؟ هو انا اقعد اتشتم ليه؟ هو انا لما اجي اقول الحق والعدل بتشتم ليه؟ ليه بتشتم؟ هو لازم الواحد يبقى مماين يمشي مع الرايجه، يلعب على مشاعر الجماهير، يشوف مين الاقوى ويمشي معاه عشان الدنيا تمشي؟ للاسف صوت وصوره، بيانات، جوابات رسميه، وما يحدث للاسف ميزان العداله اتحطم.